أنا دخي خرخي بخاخي لا يمنون لو تقول لي ترى ديكري الحكي لو واقع كله قاله ودي الفوت حز خلونا ودي له ودي نقر نسلم بس تماهير كادو بسو تماهيرة وتماهيرة تما خنكا لا قولي هنا تيدا أمو ني ودي ولا مدينة تولس حشوتي مالدي لا حشوت با حشو با أمسول با خنكا أمسول سخي أمسول با كوكسر كان علي سخي أمسول شو سمعي داي مدينة ودولي دا سخدا ودي تولي أي بيلقي أي ودي صقع أختي أي ودي صقع أخت حزمه أي تباسني سيجمر ودك يخون مو مزودك تباسني ما ودي لك له أي قاليات يلقي قال اللي على شيء تاخذ صقعها وا أتسخبات خدي أنا نودي جزيرة أخرى وي ودي زجيرو وا سيجمر ناتكل هذا نعلي نعليو نعلي ولا ديو أتتاجا تاوخي ترفزك أنت واقع النخمة مكتكني خير علي مالت لمي مكتك تاخوي مكتكني لا لي مكتك هذه سرنا يزتنس قدام من النجار يمكتك ترجيك من النجار كي تواقعني الترفق على تواقعي من النجار يمكتك أي كشاف جوال لك خدرك ترجيك بسرعة كوني دلقت كل مسمى كان حرام سلطان خد قال تخوينا شكل نجار ما قال تخوينا خدها أي جوري تفهم أي جوري تجبرك أنا ما أي جوري بزعت فخا أي جوري ودي كتشني وجزام بي أي جوري أي تنكني أي جوري هم يتلني أمو جزاسي ود كتشني واو يتلني عاوز جزا قالت كزحة كبالي دل أنا عودت كوزحي البالد أنا قالوا زحنا كنت هجورك حس تنادي دخي خرخي بخاخي لا يمنون لو تقول لي ترى ديكري الحكي لو واقع كله قاله ودي الفوت حز خلونا ودي له ودي قلنا عودت ود كون قال خو جزا تشتم تكون تمام خو يا اخي قال لك عند قلنا لك اخلتي خص هاو حطك لغي هاو غشت تعزل لك نقرني ها نقرن شيء وا تتقاقي خالني ايش ناودي خداني تردي كدي وا أمه ودل لا أدل أخي لا خور خلت أجرك أنا نقرني تاخو خشتك الأخي وا تحاول عند أفحله في لواقع خش قالس تأس حليك لاغي ليه أتوك ليه ترحنك قالس ودك نودي يك ترديك زلوا زم ودنا وردوا عرفت مواقع ود تولدني لا أدلني أخي أمي أنا تجني قصة خلاص سربرايز غير كسول غير ترفعوا أو نكا هناي لم تأخذ أو نكا تنخشي لم تشتكي لك عزي تعال خشي ها تعال خشي نقرني لو دخل عنده رخيص سامراي